اليوم راح اعيش يوم كامل ب1000 دينار عراقي بس. ايش تتوقعون؟ انجح لو افشل؟ طبعا 1000 دينار مو يعني اتغدى بالبيت او 1000 دينار عراقي اكل بيه، اتعشى بيه، اتغدى بيه، كل شيء اسوي بيه. فايش تتوقعون؟ والله اني شوي متوتر، بس هسه نجرب، خلينا نعرف انجح لو افشل، لو افشل، لو افشل. شباب، خل اشوفكم اليوم ايش جبت ب1000 دينار اللي راح اعيش بيه يوم كامل. فاول شي جبته اندومي بال500. يعني شوفوا، انا مالي واهس هسه انه اجيب هذا والربع، اجيب اثنين وانه بطبخه. هذا بس تحط له مي وعليك بالعافية. ثاني شي جبته بسكوت. دينوس قد يعطيك يومية؟ والله يعطيني يومية 20. بطل من يوم احسن من هاي. بسكت لونه هم بربع، هم يشبع، هاي من اجوع عود اخذه. احس نفسه صيدلية ما. طب خبال، اصيح بك هسه، اصيح بك دبس. وجبت شيبس نايس ابو الاعشاب. ذن جبتهن. بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، رزقنا في الماء. طبعا شباب، هنا بلشت اطبخ الاندومي وحميت المي. 2,000 years later. وهسه استوى الاندومي والغدا. يعني ورا ما كملت اندومي قررت العب بلاي شوية. لعبت ثلاثة جيومة ضد مستوى عالمي، فزت بثلاثتهن. طبعا شباب، هسه ب5:45 تقريبا، وصراحة ما حسيت بجوع لان الاندومي شوي يشبع. اعطونا افكاركم للفيديوهات الجاية على المود نسويهن. شباب، يمكن راح اتعشى بسكت او نتعشى لو حتى بسكت وشيبس هذا ابو الاعشاب نايس. واذا تريدون جزء ثاني اكتبوا لنا بالتعليقات ونصعب التحدي، مثلا ب 500 دينار اعيش يوم كامل او هيك. فكملوا الفيديو. وهسه العشاء، هسه صارت ب8:30 بالليل، فشنو قلت؟ هسه العشاء، فيلا نسوي. طبعا شباب، والله يعني استغليت الشغلة، يعني جبت هذا بسكت هو وحده ممكن يشوعك. بس صبر علي، انا من النوع العصبي، صبر علي لا اطق له واحد افشه تفلي. وهذا شيبس والاندومي، فاشياء تشبع يعني. الغي والإثم. كملنا التحدي وبقى البسكت لان شبعت. التحدي كان سهل الصراحة، وانطوني تحديات على مود اسويهم بالفيديوهات الجاية. خل انطيكم السلبيات والايجابيات مال اليوم او مال اكلات اليوم. سلبيات يعني اكو اشياء ما احبها وجبتها، مثل الاندومي هذا مو حيل احبه الصراحة، وبعد البسكت لونه ما يعني من اكله يعني حيل اشبع. اذا ويا شاي بالله بي مجال، بس بدون شاي يعني ما اعرف. حلقة اليوم كانت خفيفة واتمنى عجبتكم، ولا تنسون ال like لان والله تعبت اليوم بالحلقة. اذا تريدون تحديات مشابهة لهاي اكتبوا لنا بالتعليقات، وان شاء الله يوميا راح نفتح بث الساعة ب11 او بال10 بالليل، كتابة اسماء المتابعين. فانت اذا تريد تسوي منبه على مود شنو؟ على مود بس افتح بث نكون نسولف سوية وهيج. اتمنى الحلقة عجبتكم، ولا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، ويلا مع السلامة. طفت الكهرباء.